مرحبا، أتمنى أن تكونوا بخير. في هذا الفيديو سنحضر وصفة فعالة جدا نتائجها مذهلة للتخلص من الدوالي والأوردة العنكبوتية. وصفة ستخلصكم من الدوالي خلال 10 أيام فقط. نأخذ عروش من النعناع ونقوم بإزالة الأوراق منه. النعناع يحتوي على مادة الموطول التي تساعد في تذويب كل التراكمات في الأوعية الدموية، كما تعمل على تحسين الدورة الدموية في المكان. نقطع الأوراق إلى حصص صغيرة جدا. نضع النعناع في وعاء زجاجي. ثم نأخذ عروش من إكليل الجبل ونضيفها للنعناع. ثم نضيف إليها زيت الزيتون. ثم نحرك الكل جيدا. نأخذ كسرولة ونضع فيها قطعة قماش أو منديل، ثم نضع القارورة بهذا الشكل حتى تثبت جيدا، ثم نضيف الماء حتى يصل لمستوى الزيت، ثم نضع الكل على النار. سنتركه يغلي وبعد ذلك نتركه لمدة 30 دقيقة ونرفعه من على النار. نرفع الكل من على النار ونزيل الوعاء الزجاجي من الماء، ثم نقوم بتحريك، ثم نغلق الوعاء الزجاجي، ثم نأخذ منديل ونقوم بتغطية الوعاء الزجاجي ونحتفظ به في خزانة المطبخ لمدة 10 أيام. خلال هذه المدة نستخرج كل يوم هذا الوعاء ونقوم بفتحه لإخراج الهواء منه، وطبعا نقوم بتحريكه بهذا الشكل، ثم نعيد إغلاقه ونعيده مرة أخرى لخزانة المطبخ. بعد 10 أيام إلى 12 يوم سيصبح هذا الزيت جاهز للاستعمال. نأخذ القليل من الزيت ونقوم بوضعه على مكان الدوالي، ثم نقوم بعمل مساج خفيف للمنطقة، أي تدليك خفيف لمنطقة الدوالي. طبعا سنتركه على الجلد دون غسله. في اليوم الموالي يمكنكم تنظيف المكان. نقوم بهذه العملية قبل الخلود للنوم يوميا، ونستمر على ذلك لمدة 10 أيام إلى 12 يوما. خلال هذه المدة ستلاحظون تحسن كبير جدا، بحيث تختفي الدوالي شيئا فشيئا. يمكنكم التوقف لمدة 2 أسبوع ومعاودة استعمال هذه الخلطة. داوموا وانتظموا في عمل الوصفة، ستحصلون على نتائج مذهلة. شكرا على المشاهدة.